2 3. قول يا رب. يا رب. اللي بيعرف معاني ما بيعاني. بدنا نورجيهم كيف شرح اول قطعه حوالي 60 70 كلمة في 5 دقائق، قديش؟ 5 دقائق. شو معنى كلمة message لما تكون اسم؟ رسالة. طب احيانا message بتكون فعل، شو بيجي معناها؟ يرسل رسالة. طلع هسه في شيء اسمه بالانجليزي المصدر messaging، عملية ارسال messaging through، شو معناها through؟ time، وقت. بيجي معناها التاريخ، عشان هيك العنوان messaging through time، التواصل او ارسال الرسائل عبر التاريخ. شو معنى since؟ منذ. science، علم. scientist، علم، عالم. هاي الكلمة تلفظ down، اسفل. وهذا اسمه شو اسمه؟ dawn. معناها فجر او بزوغ. time، وقت. لكن لما يحكي لي since the dawn of time، يعني منذ بداية التاريخ. شو معنى people؟ ناس. مفرد ولا جمع؟ جمع. مفردها have been using، شو using؟ يستخدموا. شو معنى ways؟ طرق. methods، طرق. different، مختلفة. مختلفة من ال communication، التواصل. هسا كلمة distance لحالها شو معناها؟ مسافة. مسافة، مسافة. لكن at a distance عن بعد. شو معناها؟ عن بعد. in، في. times، أوقات. أو عصور. ancient، قديمة. أو ماضية. ما حدش يحكي. اللي بيعرف الضمير ده عمين بيعود يرفع ايده. عمين؟ الدي. صح، كويس. عمين؟ عنا. use، استخدموا. يلا شو استخدموا؟ إشارة. بالانجليزي. signal. signal. عيدوا. small signal. شو معنى signal؟ إشارة. سموك، دخان. طلع علي. هاي كلمة تلفظ signal، حاول G لفظناها. signal معناها إشارة. هاي الكلمة تلفظ sign، هاد ما لفظناه، معناها برضه ايش؟ إشارة. يلا اقرأوا. signal، signal. sign، sign. sign يغني. سموك، دخان. وانا and، و. after، بعد. before، قبل. writing، كتابة. شو معنى develop؟ تطورت. طب لحالك قد ايه عاملين عادة؟ people. invented، اخترعوا. يلا methods، طرق. ways، طرق. ingenious، عبقرية. delivering، توصيل. توصيل رسالة. رسائل. على سبيل المثال. على سبيل المثال. طلع send يرسل، sending ارسال، message الرسالة، in، في. هاي ال O تلفظ bottle، شو تلفظ؟ bottle. شو معناها؟ زجاجة. لكن قلبنا ال O لايه؟ حرب. معركة، battle، معركة. ما حدش يحكي. At the turn of، اللي بيعرف معناها يرفع ايده. At the turn of 20th century، في مطلع. او بداية القرن العشرين. century شو معناها؟ قرن. bottles، زجاجات. find يجد. يجد. found وجد. وجد. هسه الزجاجات عاقل غير عاقل؟ غير عاقل. زجاجات غير عاقل. شو بتاخذ؟ وش. طب الهنا مين بتقول؟ عاقل. وال which؟ غير عاقل. شوفوا board معناها لوح، لكن هنا board ما طلعش معناها لوح. متن، متن سفينة ايش اسمها؟ تايتانيك. شو تلفظ هاي الكلمة؟ bored. وهاي bored. هاي معناها ممل. ممل. شو يعني come؟ يعرف. light، ضوء. طب come to the light؟ ظهر. ممتاز. شو معناها؟ ظهر. يعني شو معنى come؟ تعال. light، ضوء. بقول لك في happier stories come to the light. ظهر. ويعطيك العافية. قولوا يا رب. يا رب.